السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم ان شاء الله غادي نديرو الفيديو الثاني بالنسبة لل chapitre le courant alternatif sinusoïdal على الموقع www.exomaroc.com. حصة فايته شفنا واحد l'introduction، شفنا واحد التعريف ديال le courant alternatif. اللي ما شافش حصة فايته يمشي يشوفها باش exactement يمشي معنا مزيان. Alors غادي نشوفو اليوم la notation complexe d'un signe sinusoïdal. Alors على الموقع www.exomaroc.com، على الموقع تلقاو les exercices بالنسبة le cas بالنسبة le courant alternatif، وتلقاو résumé du cours. Alors غنشوفو دابا notation complexe. Alors نشوفو واحد ال rappel بالنسبة لل nombre complexe. Le nombre complexe، حنا normalement واحد nombre، alors z نديرو له شرطه هكا، z شرطه، هذا واحد nombre complexe كيساوي لنا a plus j b. Alors حنا درنا شرطه باش انك ما تلفش. Alors نفهموها مزيان. Alors شوف معايا، z شرطه كتساوي لنا a plus j b، صافي، c'est bien. Alors هادي عرفنا، هذا كي كيتكتب الشكل الجبري ديال واحد ال nombre complexe كيساوي لنا اش كيساوي لنا؟ هذا كيساوي لنا، عنده ثلاثة الكتابات، اما هاد الكتابه، اما كنكتبو على شكل كتابه ديال z exponentielle i phi، نديرو phi، alors ولا كيتكتب على شكل z عامل على cos phi plus j sinus phi، c'est bien. قلنا انه عنده ثلاثة الكتابات، اما كيتكتب بهذا الشكل، ممكن كيتكتب بهذا الشكل، اما كيتكتب على هذا الشكل. هذا ال z هذا وهو module de z barre، نكتبوهم هنايا، هادشي غير rappel، module de z شرطه، module ديال هذا هو كي كيتكتب، كنديرو واحد deux barres هكا z، وقلنا ان ال module كنرمزو له بال z عاديه. Alors نديرو هكا z عاديه، هاد z عادية كتساوي لنا la racine ديال اش؟ a وهي partie réelle و b هي partie imaginaire، partie réelle au carré plus partie imaginaire au carré، يعني a au carré plus b. هاد a و b c'est un nombre réel، يعني هاد a و b c'est un nombre réel، يعني انهم كينتميو ل R، يعني انهم كيعطيو بحال exemple 1 5 6 ناقص 9 ناقص 9، donc راه une partie de، صافي، انهم كينتميو مجموعة R. Alors غنشوفو l'argument. Argument حتى هو خاصنا نكونو ضابطينو. L'argument، alors l'argument هي الزاوية phi، c'est bien. هاد الزاوية phi، l'argument de z هكا، de z شرطه هو phi، اش كتساوي لنا كي كنديرو القوا؟ هادي زاويه، c'est bien. كنلقاو كي كنديرو القوا كتساوي لنا arc tangente ديال اش؟ ديال le partie imaginaire مقسوم على ال partie، صافي، b مقسوم على a، وكدير arc tangente تعطيك شحال كتساوي لنا الزاويه، 90 et cetera، 30 درجه et cetera، c'est bien. هادشي rappel، هادشي بالنسبة لل mathématiques كنا كنخدمو هادشي، كنا كنخدمو، صافي، في nombre complexe. دابا غادي نشوفو بالنسبة le courant alternatif. بالنسبة le courant alternatif، حنايا ما كنخدموش بهادو، كنخدمو بهم exactement، ولكن حنا غنبقى نخدمو بهاد الكتابة هكا. On a noté غنخدمو بهاد الكتابة هادي، z شرطاش كتساوي le module، صافي، ال module ديال z شرطه، وكنحلو هكا، كنديرو هكا كتابه، كنديرو هاد الشكل هكا، وكنحطو l'argument هنايا. L'argument هي phi، صافي. قلنا في الرياضيات كاين عندنا هاد الكتابة وكاين عندنا كتابه اخرى ديال هكا، كنحطو هنا ال z وكنحطو هنايا، يعني عندنا واحد جوج ثلاثة أربعة الكتابات. Donc هذه الخمسة بالنسبة هذه غادي نعتمدو بالنسبة les coordonnées، بالنسبة le courant alternatif. عقلوا عليها، هاد الكتابة هي اللي نعتمدوها، حيث أن هاد الكتابة هذه هي cos alpha plus j sinus alpha، صافي، وهي exponentielle i alpha، صافي، c'est bien. Alors هاد الكتابة هي نعتمدو في بالنسبة le courant alternatif، c'est bien. Alors حنايا شنو مال دابا؟ عندنا واحد ال circuit exemple بحال هكا، circuit، صافي، عندنا واحد deux dipôles هكا كيكونوا en parallèle، ياك؟ En parallèle هكا، هادو en parallèle donc ولا en série، صافي. بحال الا كانوا en série خاصنا نديرو هادي كتكون عندها واحد القيمة هاد الكتابه، صافي، وكتكون هادي عندها كتابه، يعني خاصنا نعرفو الضرب ديالهم، المجموع ديالهم et cetera، القسمة ديالهم اشنو غتعطينا، صافي. لان حنا نخدموا على ال circuit ونخدموا diviseur de tension، diviseur de courant، et cetera. هادشي غنخدمو، c'est bien. يعني خاصنا نعرفو الجمع، الضرب، et cetera. غنمحيو هادشي ونشوفو كيفاش حنا غنحسبو هاد القيم، حيت حنا كتكون عندنا هاد الكتابة هادي، حنا كنخدمو بهاد الكتابة. donc حنا قلنا كنخدمو بهاد الكتابة، Z كتساوي لنا le module وكنديرو alpha C، كنديرو phi، c'est bien. غادي نسميوه Z1 alpha، ياك؟ اي ونعطيو واحد القيمة آخر، واحد العنصر آخر، Z2، يعني le module ديالو 2 و ألفا 2، صافي. دابا نشوفو المجموع ديالهم et cetera، les multiplications. نبداو بالضرب، multiplication. alors نبداو بال multiplication. بالنسبة لل multiplication، c'est simplement ساهلة، صافي. هي درنا هذا في هذا، ياك؟ هذا في هذا شنو غادي يعطينا؟ هذا في هذا شنو غادي يعطينا؟ غادي يعطينا la module ديال هذا هو Z1، هو Z2، la module ديال هذا، ياك؟ وكنديرو هكا، ولكن ما كنديروش alpha 1 fois alpha 2، لا، كنديرو الفا 1 phi، عفوا، phi 1 plus phi 2، صافي. ركز معايا هنا، راه plus الا كان الضرب، plus الا كان نشوفو القسمه، division. الا كانت division اش غنديرو؟ يعني الا كانت exemple Z مقسومه في واحد شرطه مقسومة على Z2، اشنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا هادي le module ديال هذا Z1 مقسومة على le module ديال Z2، ياك؟ وكنحلو اللعيبة هنايا. alors وهنا كتكون عندنا الفا 1 ناقص الفا 2، صافي. ماشي كتكون الفا 1 مقسومة على الفا 2. يعني هادشي نحتاجو بالنسبة لل circuit، لان كتكون عندنا حنا القيمة مكتوبة بحال هكا والقيمة مكتوبة بحال هكا، وحيت كنديرو عندنا واحد كما قلنا في داك l'exemple، عندنا واحد جوج dipôles هذاك en parallèle، وحيت بغينا نضربوهم، اش كيعطينا؟ كيعطينا خاصنا الضرب ولا الجمع، يعني خاصنا نعرفو نحسبو الضرب، نعرفو نحسبو الجمع، et cetera. غندير واحد l'exemple باش اننا نضبطو هادشي، صافي. بالنسبة للضرب والقسمه راه ساهل، صافي. اذا كانت الضرب راه كيكون هنا زائد، اذا كانت القسمة راه كيكون هنا ناقص. المشكل اذا كان عندنا la somme. هنا فين كاين المشكل؟ دابا الا كان عندنا la somme كنديرو Z barre 1 plus Z اش كيساوي لنا؟ ماشي غنديرو Z 1 plus Z 2 و الفا 1 plus alpha 2، لا، غلطه، صافي. اشنو كنديرو؟ كنكتبو هذه الكتابة ديالها، الكتابة ديال Z شرطه هكاك هي Z وكنديرو الفا 1 plus Z 1 plus le module ديال Z2 plus alpha 2، صافي. alors هادي كنعوضو بالقيم ديالهم، كنعاود نحولوهم لل cos، صافي. يعني كيساويو لنا Z 1 عامله هاد الفا 1 شكون هي؟ هي cos phi، عفوا، phi 1 plus j sinus phi 1، ياك بعدا؟ c'est bien. زائد هنا ضرب هكا كيف، زائد Z 2 عامل cos phi 2 plus j sinus phi 2، c'est très bien، صافي. alors حنا هنايا في الجمع ولا، شوف، الا كان عندك الجمع ولا الطرح خاصك انك تحولهم عاوتاني للكتابة العاديه، صافي، ال cos وال sinus، صافي. ونفرقوا هذه، نضربوا هذه، يعني هذه نضربوها هنا وهذه نضربوها هنا. donc شحال تساوي لنا؟ Z 1 cos alpha 1 plus j plus Z 1 j sinus alpha 1 plus Z 2 cos alpha 2 plus Z 2 j sinus alpha 2، c'est très bien. دابا اش نديرو؟ la partie réelle نحطوهم بوحدهم، partie imaginaire نحطوهم بوحدهم، يعني نعملو هنا ب j ونحطو هذيك بوحدها. donc هادو ما فيهمش j، هادي وهادي ما فيهمش j، غنحطوهم هنايا. يعني كتكتب على شكل Z 1 cos alpha 1 plus Z 2 cos alpha 2، كاينه ولا ما كاينش؟ c'est bien، صافي. زائد وهادي نعملو ب j هنا، غنعملو ب j. غنعملو ب j. اش غتبقى لنا؟ غتبقى لنا z 1 sinus alpha 1 plus z 2 sinus alpha 2. صافي، احنا كتبناها على شكل هذاك، على شكل nombre complexe. و donc كنحسبو دابا راه عندنا partie réelle، partie imaginaire. كنحسبو الفا كتساوي لنا R. اشنو قلنا؟ قلنا الا كان عندنا هنا z هنا كتساوي لنا a plus j b، ياك؟ بعدا هذه هي الكتابة اللي لقينا. donc حنا بغينا الفا، بغينا phi، عفوا، phi كتساوي arc tangente، arc tangente ديال partie imaginaire على partie réelle. صافي، كنلقاو الفا وكنلقاو هذاك، كنلقاو z وهي ال module كيساوي لنا جذر ديال a au carré plus b au carré. كنديرو هذا au carré plus هذا au carré، donc راه كيكون عندك العدد. donc غنديرو واحد petit exemple دابا باش نفهمو هادشي مزيان. alors هذا واحد petit exercice باش اننا نفهمو مزيان داكشي اللي شرحنا. c'est bien، شوف معايا مزيان. alors عطينا واحد ال circuit، c'est très bien. عطينا واحد le courant I 1، i de t، هادي راه i de t. alors كيدخل هنايا وكيعطينا I 1 و I 2، c'est bien. هذا هو circuit عطينا، c'est bien. اشنو قالنا؟ soit en grandeur instantanée، يعني عنده واحد la forme instantanée، واحد الحجم instantané، يعني على شكل instantané. شكون قلنا instantané؟ قلنا كي كيتكتب i de t. حنا نخدمو غير على i de t، هادشي درناه في ال cours الاول كاع. صافي، alors قلنا ان i de t كتكتب على شكل I max، ياك بعدا؟ sinus، حنا نديرو sinus لان عطينا ال sinus هنايا، ياك؟ Oméga t plus phi، phi de i، ياك؟ قلنا هادي كتكتب بحال هكا، c'est bien. قلنا la valeur efficace، la valeur efficace كيتكتب على شكل هكا. قلنا ان I efficace، ياك؟ قلنا كتساوي لنا I max مقسومة على جذر جوج. صافي، ومن هنا كنستنتجو ان I max كتساوي لنا جذر جوج I efficace. C'est très bien، c'est bien. حنايا هاد الكتابة هادي هي الكتابة العادية ال normale. دابا الا بغينا نكتبوها على شكل la valeur instantanée، على شكل la valeur instantanée، حيت يقول لك على شكل la valeur instantanée كتكتب على شكل هادي، كتولي i de t، بلاصة هاد I m خاصنا نعوضوها بهاد القيمة هادي، يعني جذر جوج I efficace، صافي، sinus oméga t plus phi، صافي، phi de oméga t plus phi de. صافي، حنايا حيت يكون عاطينا هاد، صافي، c'est bien. دابا فهمنا شنو كتابه. دابا هو واش عطينا؟ عطينا هاد الكتابه، la grandeur، عطينا la grandeur instantanée، عطينا هاد الكتابه. حنايا باش اننا هاد الكتابة هادي نحولوها لواحد grandeur complexe، باش نحولوها ل complexe، باش نقدروا نحسبوها، ما يمكنش هادي نحسبوها الا ما حولناش ل complexe. صافي، باش نحولوها ل complexe خاصها تكون على هذا الشكل، على بحال الكتابة هادي. صافي، على شكل هاد الكتابة هادي، c'est très bien. يعني هاد جذر جوج ما خاصهاش تكون، صافي، ما خاصهاش تكون هي في هاد الكتابه. donc هادشي هاد نفهمو دابا. alors نحي هادشي ونفهمو شوية عليه. alors نحيو هادشي. نتمنى راكم فهمتو هاد ال partie مزيان اللي كتبت دابا. دابا نشوفو كيفاش. دابا حنايا اش بغينا نحسبو؟ Déterminer I en grandeur de instantanée بالكتابه، بهاد الكتابة هادي. خاصنا نحسبو i de t بهاد الكتابة هادي. عندنا I 1 و I 2، عندنا I 1 و I 2، c'est très bien. Alors اول حاجة كنعرفو غادي نخدمو la loi des nœuds. عندنا هادي c'est un nœud. راه خاصكم تراجعوا le courant continu راه درناه، ياك؟ Circuit électrique راه هو كاين شي كدا 20 فيديو، خاصكم تفهموا، خاصكم فاهمينو مزيان. Alors قلنا هادي nœud. علاش nœud؟ لانها كاين عندها ال contact ديال ثلاثة العناصر، c'est bien. هذا العنصر الاول، ها العنصر الجوج، ها العنصر الثالث، يعني هادي c'est un nœud، هادي c'est un nœud. اش كيقول لنا la loi des nœuds؟ Loi، اش كيقول لنا loi des nœuds؟ C'est bien. اش كيقول loi des nœuds؟ Loi des nœuds اش كيقول؟ كيقول ان le courant اللي داخلين كيساوي لنا le courant اللي خارجين. ها هي nœud، شكون اللي داخل؟ داخل I، دخلنا i de t. اش كيساوي لنا؟ كيساوي لنا le courant اللي خارج، كيساوي لنا I1 de t plus I2 de t. C'est très bien، c'est bien. دابا لقينا القيمة ديال I1. Donc راه ما يمكنش تجي دير هادي زائد هادي، فهمتي؟ Donc خاصك تحولهم ل la grandeur complexe، عاد يمكن لك انك تكتب، صافي. وكان كنضرب غادي نحولو grandeur complexe، يجي داكشي ساهل، طاق طاق نخدمو. ولكن حيت عندنا الجمع غادي يكون طويل شويه، فيها شوية د الخدمه. C'est bien. Alors غنكتبو هنايا en grandeur complexe c'est écrire alors صافي. كيتكتب على هذا الشكل. قلنا la grandeur complexe غنديرو شرطه لتحت ديما باش ما نتلفوش، يعني كيتكتب على شكل I كبيرة هكا ونديرو شرطه كتساوي لنا I1 ونديرو شرطه plus I2 شرطه. C'est très bien. I1 شحال كتساوي لنا؟ I1 كيساوي لنا، كيساوي، قلنا شنو قلنا؟ قلنا ما خاصهاش تجي جوج، ما خاصهاش تكون، راه ما كنخدموش في la grandeur instantanée، يعني خاصنا نخدمو في l'écriture العاديه. يعني هذه كنقسموها على جدر جوج باش تعطينا EM، يعني تبقى لنا 3، يعني 3 وهي هي Z هي I، صافي. 3 حنا في الكتابة شنو كنديرو؟ هي 3 وكنديرو هكا، هاد 3 وهي la moduli، صافي. راه ما شوف هاد جدر جوج ما كتخدمش، راه قلناها شرحناها كيفاش، لان خاصنا الكتابة العاديه، يعني بحال كنقسمو جدر جوج، صافي. كتبقى لنا 3، 3 هي la moduli. الا درنا 3 partie réelle au carré زائد partie imaginaire كتساوي 0 على au carré تعطيك 3، صافي 3. وهنا كنديرو الزاوية ديال هادي، الزاوية هي الفا، شحال عندنا؟ 0.2. حنا حولناها، صافي، حنا حولناها ل grandeur complexe، صافي. I نفس الحاجة بالنسبة ل I prime deux. هذا الشيء باش كيتخربق الطالب غير بهاد التويشي هادي. I prime deux اش كيساوي لنا؟ 1.5، كنديرو الكتابة ديالنا وكنحطو الزاوية اللي عندنا 0.75. C'est bien. دابا مزيان. دابا شنو عندنا؟ عندنا الجمع. مشكل لو كان عندنا الضرب في ساعة نديرو هادي في هادي وهادي زائد هادي هي خرجت لنا، صافي. ولكن عندنا الجمع خاصنا نعاودو نحولوها sinus و cosinus. C'est bien. هذا عجبني هاد l'exemple هذا باش انكم تفهموا مزيان اشنو كندير. Alors اشنو قلنا؟ قلنا ان غادي نديرو I كتساوي لنا I1 plus I2، ياك؟ شنو كتساوي I1؟ هي هادي، هي 3 0.2 زائد 1.5، نديرو هكا 0.75. اش قلنا؟ هادي راه قلناها في ال cours، دابا شوية عاد شرحناها، يعني خاصنا نحولوها ل cos sinus. C'est bien. يعني كتساوي لنا 3. شوف غادي نشرو directement، هادي الا حولناها شحال عطنا؟ 3 cos 0.2، ياك؟ بعدا زائد 3 j sinus 0.2. C'est très bien. هاد 3 راه نشرناها هنا، عندنا sinus 0.2 j cosinus 0.2 زائد j sinus 0.2، صافي. وهاد 3 نشرناها. C'est très bien. زائد نفس الحاجة بالنسبة ل1.5، حتى هي نديروها نفس الحاجة، cos 0 شحال عندنا؟ 75، ياك؟ زائد j 1.5 في sinus 0.75. Alors كنهزو le calcul ديالنا وكنحسبو عادي. Donc حنا نختصرو. Alors باش نحسبو، قلنا باش نحسبو اش كنديرو؟ غادي نحسبو cos 0.73 مع 1 نديرو هادي مع هادي، صافي. غتحسب، حسبها ب calcul وشوف شحال تعطيك، 3 cos 0.2 زائد 1.5 cos 0 partie réelle كتحطها بوحدها، يعني شحال كتساوي لنا؟ انا حسبتها، شوف شحال عطاتنا. عطاتنا 4.09، 4.09، صافي. هادي زائد هادي عطات 4.09، حنا حيدناها. C'est bien. Alors شنو قلنا؟ قلنا كنعملو بال j، كنعملو بال j، هاد ال j كنعملو بها. يعني غتعطينا j هنا زائد j. يلا سير، 3 sinus 0.2 زائد 1.5 sinus 0.75. حسبتها حتى هي، نشوف شحال عطاتنا. عطاتنا 1.47. C'est bien. Alors فهمتو كيفاش كنحسبو؟ مزيان. دابا رديناها كتابة، دابا ساهلة صافي. دابا رديناها على شكل كما قلنا في ال cours، z شرطة كتساوي لنا a plus b j p، ياك؟ بعدا partie réelle، partie imaginaire. دابا ساهلة، نقدرو نجبدو الزاوية الفا، ونقدرو نجبدو phi، ونقدرو نجبدو هذاك la module ديال هادي. Alors c'est très bien. Alors اشنو كنديرو؟ اول حاجة نجبدو i، ايوا هو la module هادي نسميوها صافي. نجبدو la module ديال هذا، ال module ديال هذا نسميوه i صافي. La module ديال ال module ديال كيساوي la racine ديال a au carré، يعني 4.09 au carré زائد 1.47 au carré. غتخدموها بال calcul عندك. Alors نحطها en directement باش ما نطولوش. غتعطينا 4.38. C'est très bien. Alors حنا جبدنا la module ديال هاد ال z شرطات. C'est bien. Alors غنعاودو دابا، اش خاصنا نجبدو دابا؟ خاصنا نجبدو l'argument phi. Phi شنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا arc tangente ديال اش؟ ديال la partie imaginaire على partie réelle. La partie imaginaire هنايا شكون هي؟ هي 1.47، وهنايا 4.09. Donc on calcule، غتخدمها بال calcul. Alors غتعطيك 0.37 ولكن بال radian. C'est très bien. دابا حنا لقينا i ولقينا phi صافي. دابا سهلت علينا القضية. يعني هاد الكتابة هادي كتكتب على شكل، ما عرفتش كيبان لكم هاد ال partie هادي، c'est bien كتبان. Alors هادي كتكتب على شكل i شرطه كتساوي لنا اشنو كنحطو هنايا؟ كنحطو 4.38 يعني i، وكنديرو اللعيبة ديالنا هكا، وكنحطو alpha phi ديالنا phi. دابا هاد phi و alpha كتلف لي phi ديالنا، يعني نحطو 0. C'est très bien. ولكن تبع معايا هادي اش من كتابه هادي؟ La grandeur complexe، grandeur complexe. C'est très bien. Donc خاصنا نحولوها اشنو كاك هنايا en grandeur instantanée. هاد i de t هادي راه grandeur complexe، نحولوها grandeur instantanée صافي. باش نحولوها alors كتحول، يعني هادي راه تبقى لنا، يعني ان i de t اشنو غتساوي لنا؟ ها هي 4.38، راه ماشي هتجي تحط sinus كذا وهاد جدر جوج، هاد جدر جوج ما حسبتيهاش في الاول، ولكن خاص تحطها دابا صافي، لان ما حسبناش جدر الاول خاصنا نحطوها. C'est bien. جدر جوج صافي، جدر جوج ضروري، جدر جوج sinus alpha de t plus الزاوية عندنا هنايا 0.37. C'est très bien. حنا خدمنا التمرين صافي. Alors حاولت ان يكون هذا واخا انه شوية معقد، علاش؟ لان فيه جامع باش اننا نفهمو، لان الجامع هو في كيكون المشكل. اما الا كان الضرب ولا القسمة راه سهلة. الا كان الضرب هذا في هذا c'est simplement دير 3 في 1.5 ودير هذا زائد هذا، وانت لقيتي الكتابة اللي مصباح حنا كنقلبوا عليها، انت تلقاها تاخذ خدم. ولكن حيت كيكون عندك جامع خاصك تحولها ل cosinus sinus وتحسب et cetera، وتجبد عاوتاني le module، وتجبد عاوتاني la phase ديالك ياك phi، وغتلقى القيمة. ها حنا لقيناها. C'est bien. Alors نتمنى لكم حظ موفق في الدراسة ديالكم، ونتمنى انكم فهمتوا هاد ال partie مزيان. عاودوا الفيديو مرة جوج ثلاثة باش انكم تضبطوا المسائل، باش تعرفوا instantanée، حيت يقولك حيت يعطيك كتابه instantanée هاد جدر جوج ما كتدخلهاش صافي، كتكون ثلاثة. هاد ثلاثة هي le module، ال module هو ثلاثة صافي. ولكن حيت كتلقى القيمة ديالك وبغيت ترجع لهادي، انت راه ما حسبتيش جدر جوج راك خليتيها، donc خاصك تخليها. هاد القيمة هادي اللي قلتي تدخلها هنايا. Donc c'est mieux. انا نتمنى تكونوا فهمتوا هاد ال partie مزيان. نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله، ونتمنى لكم حظ موفق في الدراسة ديالكم.